اهلا بكم يا جماعه في شرح جديد. في الشرح ده هنستعرض مع بعض الاضافات والمميزات الجديده في الاصدار رقم 6 من مارفل تول. اول حاجه طبعا عشان نحمل الاصدار الجديد وهنحمله مع بعض يعني تمام، هنشوف الاضافات الجديده كلها وهنستعرضها كلها مع بعض باذن الله. اول حاجه طبعا لو انت عندك الاصدار الخامس من مارفل تول، هتيجي هنا تفتح الاصدار تمام، وهتيجي عند تشيك ابديت وتضغط تشيك نيو فيرجن، فهيجي لك لوحه هتفتح لك نافذه الابديت، بحيث ان انت تقدر تعمل ابديت لفيرجن 6 بكل سهوله. تمام. طيب لو انت مش عندك اصدار 5 او عموما يبقى عندك اي اصدار قديم من مارفل تول، تمام، ممكن تدخل على الموقع الرسمي بتاعنا تمام بتاع مارفل تول، اللي هو ده marvelcharttool.com/marvel tool للتحميل. انت بس ادخل على جوجل واكتب مارفل تول، هتلاقي الموقع ظاهر في وشك على طول، او اكتب داونلود مارفل تول عشان يجيب لك لينك التحميل على طول. تمام. هيبقى عندك لينكين، لينك ميديا فاير ولينك جوجل درايف. انا مثلا هحمل من لينك الميديا فاير زي ما انتم شايفين. حجم السيت اب 460 ميجا بس. طبعا احنا بنحاول بقدر المستطاع ان احنا ما نزودش حجم السيت اب بتاع اصدارات مارفل تول عن 500 ميجا، بحيث ان كل الناس مثلا اللي عندها نت ضعيف تحملها بكل سهوله. تمام. طبعا انا محمل السيت اب قبل كده، هنيجي نستعرض مع بعض طريقه التثبيت وتحديث مارفل تول. تمام. اضغط هنا افتح السيت اب. زي ما انتم شايفين يا جماعه، ده الارشيف بتاع مارفل تول، جواه الاي اكس اي وجواه ملف تكست اسمه باسورد دوت تكست. تمام. هتلاقي الباسورد جواه اسمه مارفل، الباسورد مارفل تيم. تمام. اول حرف من مارفل كابيتال، واول حرف من تيم كابيتال. تمام. وطبعا يا جماعه لو انت عندك برنامج الوينرار، الوينرار تمام، جيت تفتح الارشيف بيه، هتلاقي الباسورد مكتوب عندك مارفل تيم برضو. تمام. دي للمرة السادسة يا جماعة في الإصدار رقم 6 الباسورد مارفل تيم، باسورد الأرشيف يا جماعة مارفل تيم، عشان برضو في الخمس إصدارات اللي فاتوا بنلاقي الناس برضو بتدخل على رسائل الصفحة وتقول الباسورد بتاع الأرشيف إيه. تمام. هنيجي نعمل السيت اب. طبعا انا نسخت الباسورد قبل كده، وزي ما انتم شايفين الباسورد اهو يا جماعه، وهركز لكم عليه اهو. تمام. ونضغط اوكي. نستنى لحد ما يعمل اكستراكت. ننتظر ثواني لحد ما السيت اب يفتح معانا. زي ما انتم شايفين السيت اب بيطلب صلاحيات ادمن، هنضغط يس. زي ما انتم شايفين ده السيت اب اللي هو المعتاد اللي تم شرحه في الاصدارات اللي فاتت كلها طبعا. ودي الصورة بتاعت مارفل بتاعت السيت اب وكده يعني. تمام. نضغط اي اكسبت عشان زر النكست يتفعل معانا. نضغط نكست، يقول لك ان ده المسار، او انت اختار المسار اللي انت عايزه من هنا. تمام. بعد كده نضغط نكست، بيقول لك ان المطلوب مثلا 1 جيجا فاضيه من حجم البارتيشن سي اللي عندك. تمام. طبعا انا عندي مساحه فاضيه. نضغط نكست، بيقول لك انه هيستبدل الملفات اللي جوه فولدر مارفل تول اللي هو في البروجرام فايلز اكس 86. هنقول له يس. لو انت عايز تعمل شورت كات على الديسك توب زي كده، تضغط هنا تسيب على دي علامه صح، تضغط نيكست نيكست، وتستنى لحد ما السيت اب يعمل اكستراكت للفايلز. هوقف طبعا الفيديو لحد ما السيت اب يخلص عمل اكستراكت. تمام.
ومعلومة كده على السريع حبيت انوه عليها قبل ما تبدأ ان انت تعمل سيت اب لمارفل تول. لو انت هتحملها مثلا من الموقع، تمام، حاول ان انت لو مثلا فاتح مارفل تول تحت تقفلها. يعني لو انت فاتح مارفل تول اساسا تقفلها قبل ما تيجي تسطب السيت اب اللي هو بتاع الموقع. انما لو انت هتعمل ابديت من التول نفسها من اصدار قديم، كده كده الابديت نفسه بيقفل التول لو شغاله، وبعد كده بيبدا يسطب السيت اب بتاعك. تمام. وكده السيت اب قرب يخلص معانا خلاص في الاخر. تمام، كده السيت اب خلص. تمام، هنستعرض مع بعض بقى ايه الاوبشنات اللي هو معلمها دي، وبرده دي احنا شرحناها في الاصدار اللي فات. تمام، وبرده هنشرحها في الاصدار ده. اول حاجه بيقول لك لو انت عايز تعمل انستول لليو اس بي دي كي 64 او 86، ايه الفرق بين 64 وايه الفرق بين 86؟ طبعا معروفه، لو انت النسخه بتاعتك 64 بت سيب العلامه على ال 64 بت وشيل علامه من على الاكس 86. تمام، لو انت النسخه بتاعتك 32 بت فبتسيب العلامه على الاكس 86 وتشيل علامه من على اكس 64. طب ازاي نعرف النسخه بتاعتنا 64 ولا 128؟ هتيجي على الماي كمبيوتر او الزيس بي سي، تمام، وتضغط كليك يمين هنا كده في اي مكان فاضي وتضغط بروبرتيز. تمام، هتلاقي عندك اللي بيقول لك السيستم تايب 64 بت اوبريتنج سيستم اكس 64. تمام، فانا هسيب العلامه على اكس 64 وعشان اليو اس بي دي كي تتسطب معانا. والتعريف ده يا جماعه مهم جدا لكل البرامج وكل البوكسات عموما. تمام، يعني التعريف ده هيفيدك مش خساره انك تثبته. تمام، وبيقول لك هنا لو انت عايز تعمل لانش المارفل تول او تشغل مارفل تول بعد ما التثبيت التعريفي يخلص او بعد ما السيت اب ده يقفل. تمام، وبيقول لك هنا لو انت عايز تعمل لانش او تشغل مارفل مانجر برضو، فانا هشيل علامه مش عايز اشغل مارفل مانجر. وبيقول لك هنا لو انت عايز تقرا ملف الريدمي فايل اللي فيه اخر التحديثات واخر الاضافات بتاعت مارفل تول، فانا هشيل العلامه من عليه لان كده كده الاضافات والمميزات الجديده كلها هنشرحها مع بعض. تمام، فانا هسيب العلامه على لانش مارفل تول ولانش انستول يو اس بي دي كي 64. انا كده كده مثبته قبل كده، بس انا هنخليه برضو احتياط. زي ما انتم شايفين يو اس بي دي كي هتبدا تسطب معاك وكده سطبت. تمام، دلوقتي مارفل تول هتفتح معانا. وقفت الفيديو بس عما التول تفتح. تمام، هي ما بتاخدش وقت بس عشان طبعا وقت الفيديو ما يطولش معانا. تمام، دلوقتي هنا بيقول لك بتفتح لك نافذه اللوجن بتاعتنا. تمام، طبعا يا جماعه الاداه خلينا الاول نشرح التسجيل فيها الاول. تمام، دلوقتي انت لو مش عندك ايميل، وطبعا ما فيش اي حد يبقى معاه ايميلات دلوقتي خالص او اكونت على الاداه، هتضغط ساين اب. لو انت لسه اول مره تسجل على الاداه تضغط ساين اب. تمام، نضغط ساين اب مع بعض. تمام، هنيجي هنا يقول لك اكتب اليوزر نيم بتاعك. انا مثلا هكتب اليوزر نيم بتاعي. تمام، وهيقول لك هنا اكتب الباسورد بتاعك. وطبعا لو انت عايز تظهر الباسورد تضغط على علامه العين دي او الاي دي. تمام، اكتب الباسورد بتاعي. تمام، بيقول لك هنا اكتب الايميل بتاعك. انا هكتب الايميل. بيقول لك هنا اكتب رقم الموبايل بتاعك. تمام، بعد كده تضغط ساين اب. يقول لك هنا ريجستريشن سكسسفول، يعني تم التسجيل بنجاح. وبعد كده بيجيب لك هنا اليوزر نيم على طول وهنا الباسورد بتاعك على طول. تمام، وتضغط لوجن. طبعا هنا انت شايف فورجوت باسورد. تمام، لو انت نسيت الباسورد بيقول لك هنا طبعا ايه، بيعمل تشيك ابديت، يقول لك ان انت السوفت وير بتاعك على اخر تحديث. تمام، خلينا بس اوريكم معلومه على السريع كده. تمام، قبل ما نبدا في شرح الاداه والمميزات الجديده، هنيجي هنا على ايقونه الاداه نضغط اوبن فايل لوكيشن. طبعا انا قلت لكم هنا ان في حاجه اسمها فورجوت باسورد. لو انت نسيت الباسورد عشان طبعا ايه
في ناس كتير كلمتنا في الاصدار اللي فات لما جينا نعمل اللوجن، وعشان كده لغيناها. في ناس كتير بتنسى الباسورد، فطبعا قلنا نسهل الموضوع ده في فيرجن 6 او في الاصدار السادس. فالموضوع بقى اسهل ازاي معاك. انت هتيجي هنا هتفتح هتيجي هنا على ايقونه الاداه، تضغط كليك يمين وتضغط اوبن فايل لوكيشن او فتح مسار الملف. تمام. هتيجي تنزل تحت خالص، اسف على الصوت ده. هتيجي تنزل تحت خالص، هتلاقي عندك حاجه اسمها ملف تكست اسمه يوزر، تضغط عليه. هيبقى جواه اليوزر بتاعك، تمام، زي ما انت شايف، وده اسم اليوزر. وهتلاقي هنا الباسورد بتاعك اللي هو ده. تمام. طبعا انا هخبي الباسورد طبعا في المونتاج. تمام يا جماعه، كده انت مالكش اي حاجه في الباسورد. الباسورد بيتسجل عندك واليوزر نيم بيتسجل عندك. هتيجي تخرج من الاداة وتيجي تفتح الاداة تاني زي ما انتم شايفين كده. استنى ثواني الاداة تفتح معانا. تمام. دي اليوزر نيم بتاعك والباسورد اهو متسجلين وكل حاجه تمام. نضغط لوجن. وهفتح الاداه تاني برضو عشان اوريكم حاجه كمان قبل ما نبدا في شرح المميزات الجديده في الاصدار رقم 6. زي ما انتم شايفين دي المارفل لوجن. تمام. فورجوت باسورد، لو انت ملف اليوزر دوت تكست ده تلف عندك وما بقاش موجود واتمسح، تقدر تضغط على فورجوت باسورد. تمام. هيحولك على صفحه الاداه. هتكلمنا على الخاص وهنبدا ان شاء الله. تبعت لنا اسم اليوزر نيم بتاعك والايميل. تمام. او اليوزر او الايميل او الاتنين مع بعض زي ما انت عايز، يفضل الاتنين مع بعض. حلو. فهتبعتهم لنا على رسائل الصفحه. تمام. وهنرد عليك ان شاء الله في اسرع وقت ونعمل لك ريسيت للباسورد في حاله ان الملف ده اتمسح من عندك من غير قصد او اتغير حاجه فيه او الكلام ده كله. تمام. طبعا الاداء يا جماعه الاصدار رقم 6 هيبقى مختلف شويه في حاجه. طبعا احنا طول الخمس اصدارات اللي فاتوا نزلنا فيرجن رقم 1 وفيرجن رقم 2 و2.1 وفيرجن 3 وفيرجن 4 وفيرجن 5، يعني 6 اصدارات يعتبر. ف6 اصدارات يا جماعه او 5 اصدارات مجازا. الاداء طبعا فري بالكامل بنسبه 100%. فطبعا عشان المستخدمين بتوعنا يجربوا فيرجن 6، ان شاء الله فيرجن 6 هيبقى مدفوع. تمام. بس هيبقى بمبلغ رمزي ان شاء الله، والمبلغ ده هيبقى مدى الحياه، يعني التفعيل بتاعها يبقى مبلغ رمزي بسيط، ما يبقاش تقيل على اي حد وما يبقاش كتير على اي حد. وفي نفس الوقت هتبقى التفعيل مدى الحياه، يعني انت هتدفع مره واحده وهتعمل والاداه تشتغل معاك مدى الحياه الى ان يشاء الله ان عشنا وكلنا عمر. تمام. طبعا الاداه بتديك طبعا. طب ازاي الاداه فتحت معاك؟ لا مش عشان انا صاحب الاداه ولا اي حاجه. الاداه يا جماعه بتقدم لك اول 7 ايام فري، وبعد ما ال7 ايام يعدوا بالظبط هيقول لك ان الاكونت بتاعك اكسبايرد او يعني انتهت صلاحيته او انتهت المده بتاعته. الاداه بتديك فتره تجريبيه 7 ايام تجرب فيها كل مميزات الاداه. بعد كده حابب تفعل ماشي، مش حابب تفعل ممكن تسطب فيرجن 5 او تثبت يعني فيرجن 5 عندك او تفعل الاداة طبعا. وان شاء الله المبلغ مش هيبقى كبير قوي يعني، وهيبقى مبلغ بسيط جدا. المبلغ هيبقى يا جماعة 400 جنيه مصري. تمام. او ما يعادله بالدولار. تمام. طبعا انت الاداء مثلا هيقول لك فيرجن اكسبايرد لو جيت تسجل بعد ال7 ايام بالظبط.
فطبعا انت عايز تفعل الاداه هتعمل ايه؟ هتلاقي عندك برده حاجه جنب الفورجوت باسورد، هتلاقي عندك حاجه اسمها اكتيفيت تول، هتضغط عليها برده هيحولك على الصفحه على الفيسبوك. تمام، بحيث ان انت تقدر تتواصل معانا. تمام، وان شاء الله على صفحه الفيسبوك هنحط لكم روابط التليجرام لو عايزين تتواصلوا معانا تليجرام. تمام، تضغط عليها هتراسلنا على رسالة. تمام، فاحنا وصلنا لحد ايه التفعيل بتاعنا. هتراسلنا طبعا على رسائل الصفحه. تمام، او على التليجرام، وان شاء الله نسيب لكم روابط التليجرام على صفحه الفيسبوك. تمام، دلوقتي نشوف المميزات والحاجات اللي اتضافت جديده في الاداء. اول حاجه معانا ضفنا الفاكتور ريسيت في خانه الاي دي بي. طبعا خانه الاي دي بي هنا كده. تمام، في خانه كوماندز ضفنا الفاكتور ريسيت الميثود 2. ضفنا زرار جديد او عمليه جديده للفاكتور ريسيت بالاي دي بي. دي تاني اوبشن يعني للفاكتور ريسيت. تمام، وعندك الفاكتور ريسيت القديمه. تمام، ما ظبطتش معاك الفاكتور ريسيت ميثود 1 الطريقه الاولى، تقدر تجرب الطريقه الثانيه وان شاء الله تشتغل معاك. تمام، وتمت تجربتها على اجهزه كتير يا جماعه، من اجهزه هواوي جديده وكده يعني. تمام، هتيجي عندك حاجه في تاب ثانيه اسمها مور كوماندز. تمام، تمت اضافه فيها الباك اب اول ابس. يعني انت تقدر تعمل في تقدر تعمل زي باك اب. تمام، باك اب لكل التطبيقات اللي على الجهاز بالاي دي بي. تمام، والعمليه دي تم تجربتها برضو شغاله بنسبه 99%. تمام، في حاله طبعا ان التعريفات عندك سليمه ومظبوطه وكل حاجه. وطبعا لو انت عندك مشكله في التعريفات هنشرح الكلام ده في الاخر. تمام، بتعمل لك زي باك اب لكل التطبيقات وبتحطها لك في ملف ارشيف بصيغه زد اي بي. تمام، وبيبقى فيها كل التطبيقات اللي على الجهاز. تمام، في عندك مشكله جديده بتظهر في اغلب الاجهزه بتاعت الاوبو، وفي اجهزه تانية بتظهر فيها مشكله اسمها مشكله الوايرلس تيست اسيستنت مود. مشكله الوايرلس تيست اسيستنت مود دي المشكله دي بتظهر في اغلب الاجهزه كده، وممكن يدخل لك العطل ده وتلف كتير على شروحات، نادرا ما هتلاقي شرح او حاجه بتعالج المشكله دي. الحمد لله تمت اضافتها في مارفل تول، وان شاء الله العمليه دي شغاله هتشتغل معاك بنسبه 100% وتظبط معاك. ولو في اي مشكله في العمليه وما ظبطتش معاك تقدر تتواصل معانا ونحل لك المشكله ان شاء الله. تمام، دي بالنسبه لخانه المين. نيجي في خانه الاب مانجر. تمت اضافه ان انت تقدر تعمل ريسكان. طبعا ده اللي احنا عارفينه، فول سكان او ريسكان للتطبيقات اللي على الجهاز، فتظهر لك هنا. وتقدر هنا تعمل سيرش، مثلا تكتب اسم التطبيق اللي انت عايزه مثلا فيسبوك. تمام، وتضغط وتعمل سيرش. طبعا هيقول لي ان مفيش، طبعا بيقول لي اعمل ريسكان الاول، وهيجي لك الفيسبوك اول خانه. تمام، هيعمل لك بحث ليه ويظهر لك هنا اول خانه. تمام، وتقدر بعدها تعمل باك اب للاي بي كي لاي تطبيق موجود على الجهاز. بدل ما تعمل مثلا لو انت مش عايز تعمل باك اب لكل التطبيقات، عايز تعمل باك اب لتطبيق معين، تضغط على تحدد التطبيق، تضغط باك اب اي بي كي. حلو، تمام. وطبعا خانه الاي دي بي اكسترا، طبعا احنا عارفين ان كان فيها ان انت تقدر تكتب امر اي دي بي يدوي، مثلا اي دي بي شيل. تمام، مثلا ال اس. تمام، وبيستعرض لك طبعا وتضغط اكزيكيوت وبيستعرض لك مخرجات الامر في اللوج. هنا بقى طبعا لو انت عايز تبعت ملف للجهاز او ترسل ملف للجهاز، تضغط مثلا هنا تشوز فايل. تمام، ومثلا نيجي على الديسكتوب وليكن هنبعت الصورة دي. تمام، وخلي بالك في هنا ملاحظة احنا كاتبينها لك، بيقول لك ان الملف، بيقول لك ملاحظة الملف هيتم ارساله لذاكرة الجهاز الداخلية. يعني انت على طول اول ما تدخل على ذاكرة الجهاز الداخلية هتلاقي الصورة دي موجودة، او ايا كان الملف اللي انت اخترته. تمام، وتضغط سنت فايل، فيقول لك ويتنج فور اي دي بي ديفايس، هيستنى لحد ما يتوصل الجهاز. تمام، زي ما انتم شايفين. نمسح اللوج ونيجي عند خانة كده خلصنا الاي دي بي. نيجي عند خانة فاست بوت. خانة فاست بوت يا جماعة تمت اضافة فيها الفاست بوت تو اي دي ال، تحول لاجهزة الفيفو. ركز في النقطة دي، لاجهزة الفيفو تحول من وضع الفاست بوت لوضع الاي دي ال. تمام،
وعندك حذف الديمو لاجهزه الفيفو في وضع الفاست بوت برضو، وتقدر تعمل انلوك بوت لودر لاجهزه الفيفو وريلوك بوت لودر لاجهزه الفيفو، تقفل بوت لودر تاني، كل ده في وسط الفاست بوت يا جماعه. تمام. طبعا مفيش اي حاجه اتضافت هنا جديده، والام تي بي زي ما هي، لسه ان شاء الله هنضيف فيها حاجات تانية في الاصدارات القادمه ان شاء الله. وخانه الام تي كي من ضفنا فيها زرار جديد او اوبشن جديد اللي هو فيفو ريموف ديمو. تمام. تقدر تحذف الديمو لاجهزه الفيفو في وضع البوت روم، تمام، او وضع البروم بمعنى اصح. وان شاء الله لو قابلك مشكله في العمليه دي تقدر تكلمنا وهنحل لك المشكله دي ان شاء الله ونتواصل معاك. وفي خانه الام تي كي بارتيشن تول يعني تم تجديد بعض الحاجات فيها. تمام. ونيجي عند خانه الام تي كي فلاش. ام تي كي فلاش يا جماعه تمت اضافه فيها البايباس اوثنتيكيشن، يعني تقدر تعمل بايباس لحمايه البوت روم. تمام. تقدر تعمل بايباس لحمايه البوت روم، ممكن تخليها ديفولت او تختار رقم المعالج لو انت عارف المعالج بتاع الجهاز اللي معاك، تحدد عليها وتختار، بعد كده تختار ملف السكاتر بتاعك. تمام. وتختار وضع التفريش بتاعك في ريمور ابجريد او داونلود اونلي او فورمات اول زائد داونلود. بعدها تضغط فلاش وتوصل للجهاز بتاعك، هيتم تخطي حمايه المعالج، ودي جربناها وشغاله تمام بفضل الله، ويتم التفليش ان شاء الله والجهاز يشتغل معاك تمام. خانه الام تي كي ادرس، طبعا انت هنا طبعا الناس اللي نزلت الاصدارات اللي فاتت عارفه ان احنا ضفنا ان انت مثلا تختار موديل او براند وتختار الموديل بتاعه ويظهر لك كل الادرسات بتاعته. طيب دلوقتي انت عايز مثلا تفرمت بارتيشن معين بادرس معين، هتعمل ايه؟ طبعا احنا ما نسيناش الموضوع ده وضفناه في الاصدار ده. هتلاقي عندك حاجه هنا اسمها فيو ادرس وحاجه اسمها مانوال فورمات. تيجي عند المانوال فورمات وتحط الادرس او الستارت ادرس بتاعك والفورمات لينس او الاند ادرس بتاعك. تمام. تيجي مثلا انت عايز تعمل فورمات مانوال لبارتيشن يا عم مثلا الاف ار بي، هتيجي تضغط كليكتين وتضغط كوبي، هتيجي هنا تحط الادرس بتاعك اللي هو البيجن ادرس، تضغط بس وتيجي تضغط على الفورمات لينس كليكتين وتضغط كوبي او كنترول سي، تضغط هنا وتعمل بسط. تمام. طبعا انت لو الجهاز بتاعك عليه حماية معالج، تمام، هتيجي برضو تقدر تعمل بايباس اوثنتيكيشن او بايباس بوت روم لحماية المعالج، او تختار ممكن تخليها ديفولت او تختار برضو رقم المعالج بتاعك وتضغط ستارت. هيتم الفورمات للادرس للبارتيشن بالادرسات اللي انت اخترتها دي. تمام. واحنا طبعا مش مسؤولين عن اي عملية تتم على الفورمات ادرس مانوال، مش مسؤولين عنها لو انت مش فاهم العمليه دي بتتم ازاي او بتتعمل ازاي، عشان محدش يجي مثلا يقول ان المشكله في الاداه او ان الاداه عملت مشكله في الجهاز او الكلام ده كله. تمام. العمليه دي احنا مجربينها بنسبه 100% وشغاله على اجهزه، يعني اجهزه خلاص انتهت من الدنيا وشغاله عادي بفضل الله. تمام. والام تي كي باي باس زي ما هي، لو انت عايز تتخطى حمايه المعالج بس بتختار طبعا الموديل او تخليها ديفولت وتضغط ستارت وتوصل زرارين صوت وكابل. طبعا يا جماعه قبل اي حاجه في اي عمليه هتيجي تعمل فيها بايباس اوثنتيكيشن زي المانوال فورمات، تمام، او الام تي كي فلاش او الام تي كي بارتيشن تول او الام تي كي مين، اي عمليه من دول لازم تعمل فلتر للتعريف بتاعك. طب انت هتعمل فلتر ازاي؟ تيجي هنا لو انت مش مسطب برنامج الفلتر تضغط هنا كليك، هيسطب لك برنامج الفلتر. تمام. طبعا انا مسطب البرنامج قبل كده، تضغط يس، تضغط انستول ديفايس فلتر، تضغط نيكست، توصل الجهاز بتاعك زرارين صوت وكابل. تمام. وتتاكد ان تعريف الميديا تك عندك سليم وتضغط على التعريف وتضغط انستول. بس ده كل اللي عليك. مثلا زي ما انت خدت بالك انا عامل تعريف فلتر لكل البورتات بتاعه الميديا تك. تمام. نيجي عند خانه كوالكوم. خانه كوالكوم ضفنا فيها طبعا موديلات او موديلات اللي انت موديلات في معظم البراندات التانية. تمام. غير ان انت تقدر تعمل عمليات للكوالكوم مثلا على حسب رقم المعالج
بتاع الجهاز اللي معاك باي سي بي يو، اسمها جنرال، باي سي بي يو جنرال. يعني دي لكل المعالجات، جنرال يعني لكل المعالجات او لكل الاجهزه اللي بالمعالج، رقم المعالج اللي انت هتختاره بقى من القائمه التانية بتاعه الموديل. عندك معالج ام اس ام 8210، وعندك 8909، وعندك معالجات كتير حوالي يجي 17 او 20 معالج، حاجه زي كده. تمام. وضفنا طبعا موديلات تانية في البراندات التانية. ولو ما لقيتش براند او موديل موجود هنا تقدر طبعا تختار اللودر بتاعك هنا. تمام. حلو. دلوقتي عندك هنا خانة الفلاش العادية، تمام، فيها ليست بارتيشن وفلاش اكس ام ال وسيف فلاش والكلام ده كله. حلو. وعندك هنا الاوتو روبوت متعلم عليها. تمام. لو انت عايز الجهاز يعمل روبوت على طول، تمام، وبيقول لك هنا ايه، انت لو جيت وقفت عليها كده يقول لك لو اف تشيكد، لو هي متحدده الجهاز هيعمل روبوت افتر فلاش او افتر اي عمليه او بعد اي عمليه انت هتعملها على الاداء. تمام. طبعا لو شلت العلامه من عليها الجهاز مش هيعمل ريبوت بعد ما انت ما تخلص العمليه بتاعتك. حلو. نيجي عند الادفانسد فلاش. ايه الادفانسد فلاش؟ الادفانسد فلاش طبعا حاجه شبيهه بالليست بارتيشن هنا. تمام. تضغط الليست ديفايس بارتيشنز، هيستعرض لك كل بارتيشنات الجهاز، البارتيشن نيم والستارت ال بي اي، ستارت ادرس، او السايز ان ال بي اي، والادرس بتاع حجم البارتيشن، والفايل باس. الفايل باس لو انت جيت وقفت عليها طبعا هيقول لك ايه، هبقى استعرض لكم عموما الشروحات دي ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. تمام. هيظهر لك طبعا هنا البارتيشنات. حلو. هتضغط مثلا هتلاقي حاجه زي 3 نقط هنا في الخانه دي كده اللي هي بتاعت خانه الفايل بس، تضغط عليها كليكتين يمين او قصدي كليكتين شمال. تمام. هيفتح لك زي نافذه كده تختار منها الملف اللي انت عايز تكتبه. تمام. يعني تقدر تفلش اكتر من بارتيشن في نفس الوقت. وبعد ما طبعا تختار البارتيشنات بتاعتك هتلاقي هنا حاجه زي علامه صح او تشيك كده، تضغط عليها. تمام. وطبعا لازم تبقى مختار المسار بتاعك في الخانه دي، وتحدد البارتيشن اللي انت عايز تفلشه من الخانه دي. تمام. وبعد ما تختارهم تضغط فلاش سيلكتد، هيفلش لك ان شاء الله كل البارتيشنات دي، والعمليه دي مجربينها على اكتر من جهاز. تمام. وعايزكم تفهموا يا جماعه ان احنا اي عمليه قبل ما بننزل بيها في الاداء بنبقى مجربينها. تمام. بحيث طبعا ما يقابلش اي حد اي مشاكل، واحنا الحمد لله يعني ما بننزلش الاصدارات من فراغ او بنجرب في الناس او نسيب الناس هي اللي تجرب. لا، احنا بفضل الله بنحاول نجرب كل العمليات على اكتر من جهاز، بحيث ان احنا ننزل لكم بحاجه يعني بنسبه 99% او 95% ما بيبقاش فيها مشاكل باذن الله. تمام. كده شرحنا خانه الادفانسد فلاش. نيجي عند المالتي فلاش. المالتي فلاش دي الخانه للناس اللي عندها مثلا زي بوكس اليوميتي، بيبقى مثلا ان انت تقدر تختار اكتر من ملف اكس ام ال في نفس الوقت وتضغط فلاش وتفلشهم. تضغط هنا اد اكس ام ال فايل. تمام. مثلا ملف زي الاكس ام ال ده. تمام. وبعد ما تختار ملفات الاكس ام ال بتاعتك هنا، تمام، تضغط فلاش. بس قبل كل ده توصل الجهاز بتاعك تيست، او تضغط زرارين الصوت والكابل لو الجهاز بتاعك بيبوت عادي من غير تيست بوينت، بيقرا بورت معاك من غير تيست بوينت، تضغط ريفريش. تمام. وتختار البورت بتاعك من هنا، وبعد كده تضغط فلاش. تمام. ان شاء الله هيفلش معاك، والعمليه دي برضو مجربينها على اجهزه كتير، وفي الاغلب كمان بتبقى كانت اجهزه هواوي. تمام. حلو. لو انت عايز طبعا تمسح كله تضغط كلير اول وهيعمل لك ريسيت. تمام. نيجي عند خانه ابل، التفاحه بتاعتنا. ايه الاضافات اللي اتضافت الجديده فيها؟ تقدر لو الجهاز مثلا في اجهزه بتجيلك بتقرا معاك وضع ديفيو، تلاقي الجهاز داخل معاك وضع ديفيو، العميل بيقول لك الجهاز جايب شاشه سوداء وداخل وما يعرفش في ايه، وتفتكر المشكله دي مشكله هاردوير، تيجي توصل الجهاز تلاقيه متوصل في وضع الديفيو معاك. طب تعمل ايه؟ بكل بساطه توصل الجهاز الجميل بتاعك وتضغط اكزيت ديفيو مود، هيخرج الجهاز من وضع الديفيو مود ويشتغل معاك ان شاء الله على طول على الوضع النورمال. تمام. وطبعا عندك هنا 3 اوبشنات جديده كمان غير الاوبشن بتاع الاكزيت ديفيو، ان انت تقدر تدخل الجهاز وضع السليب مود. تمام. يعني الجهاز بيبقى زي وضع سليب كده، موفر للطاقه للجهاز. تمام.
وتقدر تعمل ريستارت للجهاز، ريستارت الاي ديفايس، توصل الجهاز بتاعك في وضع النورمال بشرط انه يكون قاري تمام وتضغط ريستارت. تمام. طبعا يا جماعه اغلب العمليات دي في وضع يعني اكزيت ديفيو، والعمليات والثلاث عمليات دي في وضع النورمال. تمام. تضغط ريستارت اي ديفايس، هيرستر لك الجهاز بتاعك، هيخرجه من وضع النورمال وبعد كده يرستره وبعد كده يرجع لوضع النورمال تاني. تضغط شوت داون وفي اوبشن جديد اللي هو شوت داون اي ديفايس، تضغط عليها هيقفل لك الجهاز بتاعك خالص تماما، مش زي وضع السليب، لا هيقفل لك الجهاز تماما. تمام. هيعمل الجهاز شوت داون او كانك عملت له كده باور اوف، بس طبعا في وضع النورمال مود من خلال مارفل تول. تمام. نيجي عند الاضافه الجميله بقى، فلاش اي بي اس دبليو. بس العمليه دي بتفلش لك ملف الاي بي اس دبليو بس لاصدار معين، لحد اصدار معين. لحد فين؟ لحد اصدار 12.5.5، واحنا كاتبين لكم الملاحظه عشان محدش يا جماعه يجرب يفلش اصدار اعلى من ال 12.5.5، وان شاء الله في الاصدارات الجايه هندعم اصدارات اعلى من ال 12.5.5 بس لو لقينا دعم واقبال على الاداء. تمام. تضغط سيلكت اي بي اس دبليو لو انت عندك ملف الفلاشه او الفلاشه موجوده عندك. تمام. تضغط هنا وتحدد الفلاشه الجميله بتاعتك وبعد كده تضغط فلاش. بس قبل ما تضغط فلاش في حاجه عايز اوريها لك. تمام. ايه هي؟ انت عندك الفلاشه واخترتها وكل حاجه تمام، لو انت عايز تعمل ابجريد للاصدار اللي على الجهاز، يعني مثلا الجهاز عليه اصدار 12.5.1 او 12.5.0، تمام، وانت عايز تعمل له ابجريد او ابديت للاصدار 12.5.5، هتعمل ايه؟ هتختار الملف بتاعك عادي وتضغط فلاش، توصل الجهاز بتاعك في وضع ريكفري مود وتضغط فلاش. تمام. طبعا عايز تدخل الجهاز وضع ريكفري، عندك ريبوت وريكفري مود، يعني ما عندكش اي حاجه. تمام. هتضغط فلاش. طب حلو. طب انت عايز الجهاز يعمل فلاش كامل والجهاز جاي واقف معاك لوجو ابل او واقف افتتاحيه بمعنى اصح، هتعمل ايه؟ تضغط اريس اول داتا او اللي هي ريستور في السيريو تولز، او قصدي في الاي تولز. تمام. اريس اول داتا، تمسح كل الداتا اللي على الجهاز وتفلش الاصدار بتاع الفلاشه اللي انت فلشتها، اللي انت اخترتها. تمام. وتضغط فلاش. طب انت ما عندكش الفلاشه، هتعمل ايه؟ تضغط اوتو داونلود اي بي اس دبليو، هتوصل الجهاز بتاعك في وضع الريكفري، والتول هتعمل ديتكت تلقائي او تحدد تلقائيا الجهاز اللي متوصل واخر اصدار متاح ليه، وهتحمله وتبدا مثلا تفك الضغط عن الارشيف او الملف الفلاشه. تمام. وهتبدا تفلشه. وطبعا تقدر تختار وضع الاريس او ما تختاروش زي ما انت عايز تخليها ابديت بس يحمل اخر اصدار من الفلاشه ويفلشها في وضع الابديت، مش هتحدد على الاريس وتضغط فلاش على طول. عايز تعمل اريس او ريستور على طول، تضغط ايه؟ اريس اول داتا. تمام. وتضغط فلاش. حلو. وطبعا يا جماعه الموضوع ده لحد اصدار ايه 12.5.5، جيت تفلش اصدار اعلى هيجيب لك ايرور على طول. تمام. طبعا انت عايز تحمل اصدار الفلاشه، عايز تشوف الجهاز بتاعك، تختار الموديل بتاعه والبراند بتاعه، عايز تشوف اخر اصدار فلاشه متاح عندك ايه، هتعمل ايه؟ تيجي هنا عند اي ديفايس فريم وير، ودي شرحناها في الاصدار اللي فات، تضغط ايفون، والميزه دي كانت في اصدار رقم 5. تمام. تختار هنا ايفون ويجي يقول لك ايفون 3 جي، بعد كده بيجيب لك هنا ايه؟ بيجيب لك اخر اصدار متاح. ودي الاضافه الجديده ان هو هنا بيظهر لك اخر اصدار متاح للجهاز بتاعك. مثلا يا جماعه انا هختار مثلا فلاشه ايفون 8 بلس جلوبال، تختار الموديل، بعد كده بيقول لك جيت ليتست فريم وير فيرجن. تمام. بعد كده بيقوم قايل لك ايه؟ ليتست فريم وير فيرجن، اخر اصدار متاح او اخر اصدار للفلاشه متاح او نزل للجهاز ده اللي هو ايفون 5.5 بي 3 اصدار 15.5 اللي هو اخر اصدار نزل للجهاز، وريستور دوت اي بي اس دبليو. طب انت عايز تحمله تضغط ايه؟ تضغط داونلود فريم وير على طول، هيحولك على صفحه التحميل من موقع اي بي اس دبليو زي ما انتم شايفين كده. بصوا صغر التول كده معانا. تمام. زي ما انتم شايفين هنا ايفون 5.5 اللي هي ايه؟ بي 3 بي 3 بعد كده 15.5 هنا ايه؟ 19 اف 77 19 اف 77 نفس اسم الملف. تمام. كده خلصنا خانة الابل.
نخش على خانة السامسونج الجميلة بقى. خانة السامسونج الجميلة هنا طبعا انت دي مش محتاجة تتشرح، خانة الفلاش مش محتاجة تتشرح. انت بتختار ملف البي ال بتاعك او الاي بي بتاعك او السي بي او السي اس سي او اليوزر داتا او البيت، تختارهم. وبعد كده بتحدد، هو طبعا تلقائيا بيحدد عليهم علامة تشيك، تمام. وبعد كده بتضغط، بتوصل الجهاز بتاعك في وضع الداونلود مود وتضغط فلاش. طب انت عايز تدخل الجهاز وضع الداونلود مود من وضع الام تي بي، تضغط انتر داونلود مود. الجهاز في وضع الام هيتحول من وضع الام تي بي لوضع الداونلود مود اوتوماتيك على طول. العمليه دي مش هتاخد معاك 3 ثواني. عايز تخرج من وضع الداونلود مود اضغط اكزيت داونلود مود. حلو. طيب دلوقتي في ناس بتختار فلاشات ام دي 5 في الاداء، وبيجي بعد كده يجي يفلش ملف الام دي 5 بيلاقي فيه مشكله بتظهر له في الاداء، يقول له انه مثلا ام دي تشيك ام دي 5 فيل. تعمل ايه في المشكله دي؟ بكل بساطه عاملين لك زر مخصوص يا جماعه في خانه الفلاش يحل لك المشكله دي بكل بساطه. العمليه مش هتاخد 3 5 ثواني على بعض. تضغط فيكس تشيك ام دي 5 فيل، تضغط عليها يحل لك المشكله دي، وتضغط فلاش تاني. توصل الجهاز بتاعك الجميل في وضع الداونلود مود وتضغط فلاش. الشرح الفلاشه هتتفلش معاك بكل سهوله وبكل بساطه، تمام. طبعا بقى الاوبشنات دي احنا شرحناها في الفيرجنات اللي فاتت. لو انت عايز تعمل اريس للناند، او مش عايز تخلي الجهاز يعمل ريبوت بعد الفلاش، او عايز تفلش طبعا لو اخترت ملف البيت التشيك بتاع الريبارتيشن ده هيتحدد معاك عشان تعمل ريبارتيشن. ما حددتش مش هيفعل، مش هيفلش معاك ملف البيت عشان تبقى عارف برضه، تمام. عايز تعمل ريسيت اضغط الريسيت، هيحول لك، هيمسح لك كل حاجه ويرجع لك القايمه او النافذه دي زي ما انت شايفها كده، ما فيهاش اي حاجه، تمام. في عندك حاجه جديده اسمها كاستم فلاش. ايه الكاستم فلاش؟ كاستم فلاش تقدر تعمل منها يعني توصل الجهاز بتاعك في وضع الداونلود مود وتفلش ملف بوت ايمج. تختار ملف البوت بتاعك، تمام، تختاره. مثلا ملف البوت بيبقى بصيغه ايمج او دوت اكس 4. مثلا انت الملف البوت بتاعك مثلا طلع بصيغه مختلفه غير الصيغات دي كلها، انت صاحبه مثلا او جايبه من اي فلاشه او من اي موقع صيغته مختلفه، هتعمل ايه؟ تضغط هنا وتضغط اول فايلز هيظهر لك كل الملفات. ولا افترض ان ده ملف بوت، تمام. هتوصل الجهاز بتاعك الجميل في وضع الداونلود مود وتضغط فلاش. الملف هيتفلش معاك والجهاز هيعمل ريبوت والجهاز هيفتح معاك بكل سلاسه ان شاء الله، تمام. وما تقدرش برضو طبعا تفلش ملف بوت ايمج بس، لا، تقدر تفلش سيستم ايمج، ريكفري ايمج، كاش، مودم، يوزر داتا. تقدر تفلش كل ده، كل واحد على حده زي ما انت عايز. وان شاء الله في الاصدارات الجايه هيبقى في عمليات تفليش في السامسونج احترافيه عن كده، تمام. وطبعا مش ناسينك في خانه الكاستم فلاش، يعني عاملين لك دعم كامل للفلاش في السامسونج. تقدر تعمل انتر داونلود مود من الام تي بي، تمام. تدخل الجهاز وضع الداونلود مود من وضع الام تي بي، تقدر تخرج من وضع الداونلود مود وتقدر تعمل ريسيت اول، هيمسح لك كل حاجه زي ما انت شايف، تمام. وطبعا لو انت عايز تدخل الجهاز داونلود مود من وضع الاي دي بي، تيجي هنا في خانه الاي دي بي، تمام، تضغط ريبوت تو داونلود وتضغط ريبوت وتوصل الجهاز بتاعك في وضع الاي دي بي، تمام. ارجع لخانه السامسونج تاني. طبعا ضفنا خانه جديده كمان اسمها اف ار بي وفيكس. ايه خانه اف ار بي وفيكس؟ طبعا الناس اللي معاها اصدار 5 هتاخد بالها ان احنا نقلنا فيكس الفاكتوري مود وفيكس سامسونج اس هيلز من الاي دي بي، نقلناها من هنا خلينا في السامسونج، لان طبعا ضفنا خانه الفيكس للسامسونج والاوبشنين دول للسامسونج لاجهزه السامسونج فقط، فضفناها في خانه السامسونج نقلناها فيها، تمام. وضفنا كمان اضافتين للفيكس اللي هي ريموف سكيورتي نوتيفيكيشن، ازاله اشعار الامان اللي هو بيظهر في اغلب الاجهزه لما تيجي تعمل اي عمليه فيه، بيقعد يظهر لك نوتيفيكيشن كده ان الابلكيشن غير مدعوم ومشكله في السكيورتي يعني. فده بالاوبشن ده او الاضافه دي بتلغي لك الرساله دي خالص، تمام. وتقدر تعمل باي باس للام دي ام، لحمايه الام دي ام في وضع الاي دي بي. لو انت مفعل اي دي بي في الجهاز تقدر تعمل باي باس لحمايه الام دي ام، تمام. كده شرحنا الاربع اضافات دول. نيجي بقى في خانه الاف ار بي. زي ما انتم شايفين هي متقسمه معانا فيكس واف ار بي. اف ار بي عندك كل طرق الاف ار بي حرفيا لاجهزه السامسونج، مش حارمينك من حاجه بمعنى اصح. اف ار بي داونلود مود،
بكل بساطة تختار الموديل بتاعك من هنا. طبعا في موديلات كتير تتعدى ال 100 موديل او ال 150 موديل من اجهزة السامسونج اكزينوس وكوالكوم القديمة. تمام، زي ما انتم شايفين تختار الموديل الجميل بتاعك. مثلا عايز جي 500. تمام، شوف مثلا ايه جي 530 اف او جي 502. في جي 531 اف. تمام، وتضغط ستارت وتوصل الجهاز بتاعك الجميل في وضع الداونلود مود. هيتم تفليش ملف الاف ار بي. تمام، والجهاز هيفتح معاك بكل سلاسة بعد العملية دي، ومعلوش حساب اف ار بي. والعملية دي جربناها على اجهزة كتير منها الجي 500 اف. تمام، بس طبعا يا جماعة يا ريت يا ريت يا ريت بعد ما تعمل العملية دي تضغط مثلا تضغط على الزرار الباور والفوليوم اب والهوم، وترسل الجهاز بتاعك تدخله وضع ريكفري بمعنى اصح، وتعمل فاكتوري ريسيت. تمام، او تدخل في الاعدادات بعدها. طبعا كده كده الجهاز هيفتح معاك عادي. تدخل في الاعدادات وتدخل تعمل اعادة ضبط مصنع. تمام، وعندك اف ار بي اي دي بي مود. عندك الاي دي بي ريسيت اف ار بي اولد ميثود اللي هي الطريقه القديمه، وعندك الطريقه الجديده. عندك الطريقتين اللي هم اصلا برضو موجودين في خانه الاي دي بي هنا زي ما انتم شايفين. فين؟ اف ار بي نيو واف ار بي اولد. تمام، بس طبعا في سامسونج بتختلف شويه. تمام، وطبعا ضفنا حمايه تخطي حمايه الاف ار بي الجديده بتاعه 2022 اف ار بي اي دي بي من خلال وضع الام تي بي مود. تمام، فزي ما كنا بنقول يا جماعه الاف ار بي اي دي بي من خلال وضع الام تي بي مود. طبعا بتدخل مكالمه الطوارئ وتضغط وتكتب نجمه بتضغط الاول على الزرار. تمام، كده تخش مكالمه الطوارئ تكتب نجمه شباك صفر نجمه شباك. تمام، وبعد كده هيخش معاك وضع التيست مود. تمام، فبعد كده الجهاز هيبدا هيجي لك رساله على التول هنا، تضغط اوكي بعد ما تدخل وضع التيست مود، والاداه هتبدا معاك ان هي تفعل وضع الاي دي بي وتعمل اف ار بي للجهاز، والجهاز يعمل ريستارت ويفتح معاك ان شاء الله من غير حساب اف ار بي. تمام، وطبعا اجهزه الام تي كي الجديده بتاعت السامسونج احنا مش ناسيين. تضغط عندك حاجه اسمها ريسيت اف ار بي بروم مود او وضع البروم، توصل الجهاز فوليوم اب وفوليوم داون وتوصل الكابل، الجهاز يقرا معاك ام تي كي يو اس بي بورت، هيتم حذف الاف ار بي للجهاز ان شاء الله. تمام، وطبعا اجهزه الكوالكوم جديده زي الاي 015 اي والام 115 اف والاي 115 اف. تمام، توصل الجهاز في وضع ال 9008 او وضع الكوالكوم، تضغط ريفريش للبورت وتختار البورت، او هو يتم اختيار البورت وتركوه في الاداه، تضغط الستيف ار بي اي دي ال مود. تمام، ده كله في خانه الاف ار بي والفيكس. تمام، نيجي عند المور اوبريشنز. عندك عمليات ام تي بي زي ريد انفو ام تي بي مود، وعندك فاكتوري ريسيت في وضع الام تي بي، وعندك انيبل اي دي بي في وضع الام تي بي طبعا بنفس ثغره مكالمه الطوارئ. وطبعا عندك ريبوت ديفايس في وضع الام تي بي مود، وعندك بايباس ام دي ام في وضع الام تي بي مود. بس طبعا برضو البايباس ام دي ام والانيبل اي دي بي دول من وضع المكالمه من وضع اللي هو التيست مود بتاع ثغره مكالمه الطوارئ. تمام، تقدر تدخل لو انت الجهاز معاك في مشكله الام دي ام او على حمايه الام دي ام، تدخل مكالمه طوارئ تطلب نجمه شباك صفر نجمه شباك، وبعد كده هيدخل معاك وضع تيست مود ويفعل اي دي بي ويعمل لك بايباس للام دي ام. تمام، وطبعا الاضافه الجديده في الفريم وير اديتور ان انت تقدر تختار ملف بوت ايمج من فلاشه عاديه خالص مش فلاشه كومبينيشن، ويعدل لك على ملف البوت ويعمل لك ملف بوت لتفعيل الاي دي بي. طبعا الموضوع ده معروف للاجهزه القديمه زي الجي 530 والاجهزه دي. تمام، نيجي بقى في خانه الاس بي دي او السبريد. السبريد ده يا جماعه في شويه اضافات بسيطه كده، ان شاء الله في الاصدارات الجايه هيتم فيها اضافات كتير. زي الاضافات الحاليه طبعا ان انت تقدر تفلش ملف باك فايل.
تمام. تقدر تفلش فلاشة في وضع في وضع الكوم او البورت بتاع الاس بي دي. تمام. تقدر تفلش فلاشة باك، تختارها من هنا، تضغط هنا وتختار الفلاشة وتوصل الجهاز بتاعك وتضغط ستارت فلاش، او هو يقول لك ويتنج فور ديفايس، وبعد كده توصل الجهاز بتاعك وهيبدا يفلش ان شاء الله. تمام. طبعا عمليه الفلاش في الاس بي دي لسه بيتا يا جماعه، ما اتجربتش. تمام. بس ان شاء الله تبقى شغاله تمام معانا. وطبعا تقدر تعمل تخطي لحمايه الاف ار بي من خلال ثغره المتصفح. تمام. تقدر تختار يوتيوب، تفتح اليوتيوب او المابس او مارفل اف ار بي من وضع الام تي بي براوزر او لينك معين انت مثلا عايزه. تمام. ونيجي في اخر خانه اللي هي خانه المور تولز. اول حاجه طبعا الحاجه اللي قلت لكم اشرحها في اخر الفيديو، ان هي لو انت عندك مشكله في التعريفات هتعمل ايه؟ بكل بساطه تيجي في خانه درايفرز وتشوف التعريف اللي فيه مشكله عندك ايه، وتضغط على الزرار هيحولك على رابط تحمل منه التعريف، والتعريفات دي متجربه من طرفنا. تمام. وشغاله بنسبه 100% ان شاء الله، وكلها تعريفات سليمه يعني من مواقع معروفه، مش مواقع مش معروفه يعني او مواقع مشبوهه. تمام. وطبعا هنا خانه الام دي عارفينها وقديمه. نيجي عند خانه الفريموير اكستراكتور. خانه الفريموير اكستراكتور دي يا جماعه، بص، اي فلاشه انت عايزها تقدر تفكها في الخانه دي او تعمل لها اكستراكت. تمام. طبعا الاوبو دي شرحناها قبل كده، اللي تقدر تعمل اكستراكت الملف الاو اف بي بتاع الاوبو ام تي كي او الكوالكوم او اف بي، او تعمل اكستراكت برضه لملف الاو زد اي بي بتاع الاوبو. تمام. في خانه الهواوي كمان. خانه الهواوي دي يا جماعه تقدر تختار ملف الاب من هنا. تمام. وتختار ملف مسار الحفظ من هنا وتضغط اكستراكت، هيتم عمل اكستراكت للفلاشه بالكامل. والعمليه دي برضو متجربه، عمليات الاكستراكت كلها متجربه يا جماعه عشان تبقوا عارفين برضو. تمام. ونيجي في خانه السامسونج. السامسونج طبعا حاجه بسيطه جدا، السامسونج ده غلبان بتاع الناس. هتضغط سيلكت ستار فايل او وتختار ملف او مسار الحفظ بتاعك. تمام. وتضغط الاكستراكت. تمام. ده في حاله لو انت عايز تعمل اكستراكت الملف طار. تمام. لو انت الفلاشه بتاعتك بصيغه ام دي 5 مش بصيغه طار، تضغط هنا. تمام. تختار ام دي 5 هيقول لك سيلكت ام دي 5 فايل، تختار طار هيقول لك سيلكت طار فايل. تختار الفلاشه بتاعتك وتختار مسار الحفظ وتضغط اكستراكت، هيتم عمل اكستراكت لكل ملفات الفلاشه في المسار الحفظ اللي انت اخترته هنا. تمام. نيجي للوان بلس. الوان بلس يا جماعه، طبعا فلاشات الوان بلس في ناس كتير بتبقى محتاجه ان هي تعمل لها اكستراكت عشان تاخد منها ملفات معينه وتفلشها الاجهزه دي. طبعا اجهزه الوان بلس معروفه بمشاكلها، باغلب مشاكلها يعني في السوفت وير. تمام. تختار طبعا فلاشات الوان بلس بتبقى بصيغه او بي اس، تختار ملف الاو بي اس بتاعك او الفلاشه بتاعتك من هنا وتضغط اكستراكت، هيتم عمل اكستراكت الملفات الفلاشه كلها في نفس المسار بتاع الفلاشه اللي انت اخترتها. تمام. نيجي عند اخر حاجه او اخر خانه اللي هي ال جي. حتى اجهزه ال جي يا جماعه مش سايبينها. تضغط الفلاشه بتاعتك الجميله. تمام. لو هي بصيغه كي دي زد هتسيب التحديد زي ما هو، لو هي بصيغه دي زد فايل تمام تضغط هنا عشان تختار ملف الدي زد. تمام. لو هي بصيغه كي دي زد تضغط هنا، لو هي بصيغه دي زد تضغط هنا. تمام. بعد ما تختار الصيغه بتاعتك هتضغط سيلكت فريموير فايل، هتختار الملف الفلاشه بتاعك، بعد كده تختار مسار الحفظ او الفولدر اللي عايز تعمل فيه اكستراكت للفلاشه، وبعد كده تضغط اكستراكت. ده في حاله ان انت عايز تعمل اكستراكت للفلاشه بتاعه ال جي. طب انت عايز تستعرض مثلا الملفات اللي جوه الفلاشه ال جي، فلاشه ال جي بتاع الجهاز اللي معاك يعني، تعمل ايه؟ تضغط ليست فريموير فايلز، هتلاقي هنا الزرار اتغير بيقول لك ليست فايلز، مش وهتلاقي بيقول لك مفيش مسار حفظ، لغاها لك. ليه؟ انت هتعمل استعراض بس لملفات الفلاشه. وبرده ما تنساش تختار صيغه الفلاشه بتاعتك اذا كانت كي دي زد ولا دي زد. تمام. تقدر تعمل ليست. تمام. وكده نكون وصلنا لنهايه. زي ما قلنا يا جماعه الاداه بتبقى 7 ايام فري زي فتره تجريبيه بتجرب فيها الاداه براحتك. تمام. بعد ال7 ايام حابب تفعل الاداه مفيش مشكله. لو انت من داخل مصر وسائل الدفع بتبقى فودافون كاش،
ولو انت من خارج مصر وسائل الدفع هتبقى USDT. تمام، TRC 20. وهنحاول نوفر ان شاء الله وسائل دفع تانية تبقى متاحة معانا. تمام. وزي ما قلنا، حابب تفعل ماشي، مش حابب تفعل ممكن تنزل اصدار 5 لو انت عندك السيت اب بتاعه وتثبتها ان شاء الله. تمام، هو برضه هيشتغل معاك تمام. وطبعا ناس كتير مجربه فيرجن 5 والحمد لله شبه ما فيهوش اخطاء خالص. تمام، ده في حاله لو انت عارف تستعمل اداة كويس وفاهم شغلك وفاهم انت بتعمل ايه. تمام. عشان في ناس بتيجي تكلمنا يا جماعه على مشاكل بتظهر في الاداء، او بيقول لي انا معايا مشكله في الاداء او الاداء فيها مشكله، وبتطلع المشكله من عنده هو، سواء مشكله تعريفات او مشكله فلتر تعريفات لو هو بيعمل حاجه MTK على الاداء وكده يعني. تمام. زي ما قلنا في اول الفيديو، التفعيل بيبقى 400 جنيه مصري لو انت من داخل مصر، او ما يعادله بالدولار لو انت خارج مصر. تمام، وهنسيب لكم برضو الاسعار في الديسكريبشن تحت الفيديو، وروابط التحميل وروابط التواصل وكل حاجه ان شاء الله. تمام. وكده نكون وصلنا لنهاية الشرح بتاعنا، وبتمنى يكون الشرح ده عجبكم، وإن شاء الله الإصدار رقم 6 يعجبكم وتستمتعوا بالإصدار ويفيد ناس كتير إن شاء الله. وأشوفكم الشروحات الجاية إن شاء الله على القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.